نفسي اعرف الاخواني اللي دقنه قد كده وعلامه الصلاه مدوره على دماغه، لما تقف قدام ربنا اللي انت بتصلي له هتقول له ايه؟ هتقول له ايه وانت بتهاجم البلد اللي ربتك وخلتك راجل؟ ده لو فرضنا ان انت راجل. هتقول له ايه وانت بتخترع الكذب عشان تهاجم بيه بلدك؟ هتقول له ايه وانت بتخترع الكذب عشان تهاجم بيه عقول شعوب وتحطم بيه افكارهم وحياتهم؟ هتقول له ايه وانت واقف مع اعداء دينك في سبيل تحقيق اهدافك؟ هتقول له ايه وانت بتكفر ملايين الناس عشان بس فكرهم مش زي فكرك؟ هتقول له ايه وانت بتحدد مين كافر ومين لا، مين شهيد ومين لا؟ هتقول له ايه وانت بتقول له ان انا واخد مكانك على الارض؟ هتقول له ايه وانت موظف اياته اللي نزلها في القران الكريم عشانك وعشان خاطر مصالحك؟ هتقول له ايه وانت بتتكلم في اراضي الناس وبعدها بتسجد له؟ هتقول له ايه وانت بتتهم شخص بابشع الاتهامات وانت عارف ان هو اشرف الناس؟ الشخص اللي انتوا نفسكم رفضتوا تقولوا امين لما ادعى يا رب انصره لو كان صالح للبلاد، رفضتوا تقولوا امين لو كان صالح للبلاد عشان عارفين ان هو صالح للبلاد لكن مش هيحقق اهدافكم. هتقول له ايه وانت بتتكلم عن اعراض الناس عشان بس بتدافع عن بلدها؟ يا رب خلينا اشوف يوم حسابكم قدامه.